ندافع عنه يوميا. تعال. يا بوي. اذا ما اسوي لك تشريب اليوم تعال بس خلنا كضاك. اركض اركض. اصبر لي شوي، اصبر لي. لا لا لا، اقف اقف، والله ارجوك. والله أرجوك. كفيها، والله كفيها. لا لا، اشياء وياك، شو قصة سويتها صدق؟ والله كفيها ولي. لا. يلا. اشياء وياك، صدق لا تفوت عباسك، اشياء وياك. ايوه لوتي خذوها. ولك انا ما مندق وياي، انت مندق وياي. يا هي. شنو هاي؟ معقولة بنت؟ لا يا باي، اركب امسح امسح، ولك ما نمسح نوم، خلينا نذب عليه ميه نصبغه لكن ترجع لونه. انا اعلمه كله ما اتبعها. شو يسوي بيها هسه الكلب من يجي؟ الله اعلم. معقولة يا باي، شو راح يسوي الكلب هسه؟ خلينا نذب عليه ميه ان شاء الله. مبارك. اشلعها وحطها بالجير، اليوم ما اعلمك. يا الله، بسم الله. اول مرة اشوف صندل بجير. اخ، هاي كلها من ورا الفار الكلبة. والله ذا القلب هزونا مسوي شيء بابني قسما عظما. خلنا ناخذه سوي دي تشوف شنو، بلكي طلع اقتنع. اقول لك ما شفت ابني وين؟ راح من هنا. لا عمو ديك شو قصة ديك؟ ها صدقت عمو؟ ها صدقت لو لا؟ ديك عمو ديك هذا شو القصة؟ شنو انت القشمر ابو شني؟ في الزربة؟ هاك. اي. ها شنو؟ شنو صار؟ ولك خلنا نختل هنا. الحمد لله والشكر ما شافني. خلنا نحط على الغسالة بقيت ارجع لونه. والله اسف عمو. شنو هاي؟ اشياء وياك. هاتشو. حلو حلو ابني حلو. تعال اذا ما سويت تشريب. اخ اي اي اخ اي اي. شلون ابني؟ صار تشريب، تشريب صار. bye bye.